قلت لك سالينا، صافي سالينا. مالك بنيتي مقلقة؟ ياك شي باس ما كاين؟ والو، غير مع المدرسه. المدرسه؟ تكتبي على ميمتك؟ ها عاودي ليا، عاودي عاودي. ما كاين ما نعاود لك، اش غنعاود لك؟ ديريني بحال صاحبتك وعاودي ليا، وانا راه امك خير لك من صاحبتك والف صاحبه. الصحابات راه تيضحكوا عليك، انا راه بحال امك، بحال اختك، بحال انا راه فيا كلشي. عاودي ليا، ما تخبيش عليا، راه انا امك، امك انا. عاودي. وفي الحقيقة تعرفت على واحد الولد، تفرقنا اليوم شي 5 سنين هادي ولا 6 سنين وانا معاه، وكنقولهاش لكم تغوتي تتقي تقولي لبابا وداك الشيء. واليوم صافي سالينا. ولد كتعرفيه 6 سنين وانا ما سيقاش الخبار، باك ما سيقش الخبار. وزيد يا المحجوب، زيد شوف اش ولدتي، زيد راه البنات عندك مصاحبين مع الولاد 6 سنين، زيد راك ما والد والو، زيد راه بغات فينا شي ضحكه في الدوار. زيد يا المحجوب، زيد ويلي على الولاد، ويلي المحجوب الولاد المحجوب. قالت لك البنت تعرف.